السلام عليكم، ايش راكم؟ باكم راني نحس روحي بنادم bizarre شغل. Why are we still here? راني ب outfit، نهيت حوايجي، درت ما بديت نصور. شغل دائما دخلت للدار راني ب outfit، نهيت حوايجي، درت ما بديت نصور. شايف شغل vraiment تحس روحك bizarre. ما باليش est-ce que كنت تشوف هاد اللعبة normal He needs some milk. ولا لا. لا، ما نشوفها bizarre، نشوف فيها bizarre. Bizarre. المهم خوتي، راكم دخلت اليوتيوب وكاين بزاف عباد كانوا يستناو مني نحكي الحكاية اللي حكيتها في واحد ال histoire déjà، واحد اللي حكيتها في ال live تاع تيك توك. لكم histoire صارت لي، كنت في l'école، كنت في première année lycée، première année lycée directement كنت رايح للحبس. نتوما كنتو تيماجينيو première année lycée اليوم، première année lycée كنت داخل. Sérieux يا خو، واحد l'histoire grave مرنكا وانا الغلط فيها 100%. شايف شغل انت تشوف كاع les côtés، انا الغلط 100%، واعتذر لاي بنادم يشوف هذا الفيديو من العباد اللي قستهم في هذيك ال période. Je suis vraiment désolé والله يا خو، je suis vraiment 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 je t'aime ونحبك. عود علينا. وانت les hommes، شايف شغل malgré واش درتو فيا في هذيك ال période، mais نتوما les hommes. اي راني ندير هكايا باش ما تزيدوش تعاودوا هذيك العفسة. شايف شغل ما ديرش في بالك بلي صح انت les hommes، راني نهضر معاك باش برك ما تكسرليش راسي ومن بعد من الاخر. Anyway، الحكاية تاعنا تبدا كي طلعت ال lycée. انا اصلا كي كنت في ال CEM كنت واحد البنادم اللي vraiment ماشي عاقل، بنادم اللي خنتش يدور يحوس يدير بزاف فايش، شغل ما تحسش روحو بنادم normal. شايف شغل بنادم او يمشي في الارض كيما الدابة ويخرج، شايف هو يمشي هائم في الارض. يا انا اصلا كي كنت في ال CEM كنت ندير بزاف les problèmes، شايف كانوا les profs يشكو مني، كانوا المهم كانت حالتي حالة. شايف شغل دايما كنت ندير les problèmes في ال lycée. خطرة ضربت واحد صرعت وني شافي لها يا راني شافي لها، واحد البنادم ضربت صرع، فهمت كيفاش صرعت؟ Pourtant انا ما نضربش شغل هذيك اوه اللي يخلع، ضربتو صرعته، فهمت كيف؟ صرا les problèmes في هذيك ال période، صرا بزاف فايش فيهم يا اخ، منهم كابتن ندير فيس مرنكين. لا ما نهضروا هاد لافيس المرنكين وشنو تاك عارف انا عم بالي déjà اصلا la plupart تاع صحابي على بالهم هاد لافيس المرنكين شنو تما شغل. زيد واش كاين؟ Je pense هذا واش كاين يا والله راه كاين برك انا مش حاب ننطرك شايف شو Les histoires اللي كانوا يصرفوا في ال CEM، لا اله الا الله. Surtout c'est que شغل ال CEM تاعنا ما كانش CEM normal. شايف شغل تهضر على هاد البلاصة vraiment فيها عباد مرنكين، malgré كاين عباد عندك بصح مرنكين. Anyway يا خو، طلعت ال lycée انا قلت shit enfin normalement شغل نقدر ندير شاني حاب، ما نخافش منها ملي ندور نحوس افعل ما اريد. يا خو premier trimestre الشهر الاول ما كانش عندي تليفون، كان عندي problème مع المنزل، نحاول لي تليفون ماشي نحاول لي plutôt شغل تكسر لي تليفون، شريت تليفون جديد. دخلت deuxième trimestre موجد روحي باش زعما كيف فاهم، موجد روحي باش دام يكون عندي تليفون الشهر ال deuxième ننام لها ندخل classe نكونيكتي كيما n'importe quel طالب جزائري. شايف يا دخلت معايا التليفون، وما من هنا تبدا حكايتنا خاوتي. خوكم لازم كتب تليفون منا، وهو كان يعرف يدير شوية مونتاج، شايف شغل كان يعرف يمونطي les vidéos، يحكم تصوير على اتحاد فيديو. هاد العفايس كامل تقدر تعلمهم في n'importe quelle بلاصة، في يوتيوب، في ChatGPT، وين تحب تقدر تعلم هاد العفسة. شغل ماشي عفسه جديدة اللي زعما دخيله على المجتمع ولا عفسه grave ولا montage normal. بنادم فيهم 15 سنة كان يعرف يدير مونتاج، كان déjà youtubeur. واش كنت ندير؟ مش انا كنت نصور هي، شايف شغل not me اللي كان يدي تصاور. واش كنت فاتح؟ كنت فاتح واحد la page، بواحد الاسم اللي ماش نحطو بالك يرفعوا عليا قضية على هذا الفيديو من الاخر. Anyway كنت فاتح واحد la page يا خو، كنت ندي تصاور من عند صحابي من عند العباد، نقول لهم بعثوا لي les photos ندير بهم memes. يا لحقت ال période وين كنت نكومونيكي مع واحد صاحبي كان يقرا معايا في ال CEM بهذاك ال compte، ولا بالو بلي انا شايف شغل sûr بلي انا هو انا، كيف ما انا هو انا، افهمها كيما تحب. Anyway هضرنا شوية شغل، قصرنا من مليح، بدا يبعث لي les photos يا خو، بعث لي les photos تاع صاحبي. كنت على بالي بلي صاحبي هو صاحبي، شغل كان واحد البنادم نعرفو، كان عنده واحد الديف يا خو، كان عنده واحد النيف، واحد النيف، واحد النيف شايف يا كان عنده نيف لو كان يتنفس عباك شنو ما يتنفسش معنا normal، يتنفس الاوكات قسما بالله. عباك كان يستير بلي صحابو في الدار يا خاوتو في الدار ما يرقدوش معاه في بيت وحده، يخاف يشفطهم في الليل، اقسم بالله يا دير يشفطهم. يجبدهم كاع كيما راهم يا اخو. Anyway، درت به memes، من بعد زادو بعثوا لي تصاور تاع عباد اخرين. واحد تصاور يا اخو، واحد تصاور، لا اله الا الله. كان هذيك ال période كان ال iPhone 11 خرج، iPhone 11 12 كان خرج. كوش كانوا يديروا؟ كانوا يحكموا تصاور تاع 05. اذا مازالكم شايفين هذاك ال tendance تاع تصاور 05، كانوا يجيبوا لي تصاور تاع 05 بال 05 صاحبي، تخرج تصويره لا اله الا الله. دابا شنو تخزر فيها راك تقول يا الزح، هذا ماشي انا، هذا officiel ماشي انا، هذا كاش بنادم ولا كاش حفسه ولا من باليش انا، تقول كلش غير à part نتايا شايف. Anyway، كنت نحكم هذوك التصاور ندير بهم memes نطلقهم يا خو. كان واحد ما على بالو شكون انا غير هذاك البنادم اللي كان يبعث لي تصاور. كان بنادم، كان زوج يبعث plutôt، كانوا اللي يبعثوا لي تصاور تاع les élèves، وواحد يبعث لي تصاور تاع les profs. تصاور تاع les profs، كنت ندير memes ب les profs. راك تخزر فيا تقول يا انت مهبول ولا واش بيه. كنت ندير memes ب les profs. يا واحدة من ال memes اللي درتهم، حكمت ال prof تاع اسلامي حطيته في جهنم. يا استغفر الله، والله غير استغفر الله واش كنت ندير يا. الحمد لله تبتي يا اخوك شايف. Anyway، كملنا هاد ال période، جازت كانت خلوية تاع premier trimestre، deuxième trimestre حبيت نطلع ال niveau. كانت عندنا واحد surveillante générale، خلينا نقولوا عليها مدام، باش ما توسو، باش واحد ما يقول لي شكون هادي، اللي يعرفوني على بالهم شكون هاد ال surveillante شايف. ما خاوتي مدام يا خو، كيش نفهمك يا خو، دارت بيا قضيه، ماشي دارت بيا قضيه، قبل كلش واش درت يا خو؟ كانوا عندها واحد les photos déjà في ال compte تاعها واقيلا، ولا كانوا حاكمين عليها les photos مرنكين، بعثوهم لي قالوا لي دير بيهم. زعما les photos ما كنتش عارفها bien شايف، كنت عارفها غير à peu près هكا. شوف les photos نقول لا غير لو كان نرجعهم الفيديو هادو اللي يتحركوا ماشي خير، وركبت عليها les vidéos، ركبت عليها هذيك الفيديو تاع هاد العفايس شغل، ركبت عليها فيديو، درت memes، درت بومبات يطرقوا، درت عفايس هكايا. درت تان هذيك ال période خرج Squid Game، فيلم grave شباب، على بالي بلي كاع تعرفوه. خرج Squid Game، درت بها tendance تاع Squid Game تاع 僕はこっち. اي واش درت كي تفكر واش درت، لا اله الا الله. Anyway، كملت هاد ال période تاع ال memes، درت بها memes، شغل كان memes grave خلوي، memes grave شباب. شغل كانت هذيك la page بدات تطلع، كان اكثر من 20,000 بنادم شاف ال memes، كانوا عندي فيها اكثر من 4K abonnés، 5K abonnés، كانوا يطلعوا يا اخو. علاش؟ parce que هذاك البنادم اللي كنت ندير به ال memes معروف في البلاصة اللي رانا فيها، ماشي غير في ال lycée تاعنا، شغل في كاع الليسيات اللي كاينين معروف، كاع يعرفوه. يا جات ال période اللي بديت نتحكم فيها شايف، les profs بداو يشوفوا، بداو يتوسوسوا من التلاميذ، ما خلوناش نصوروا الاخرين، parce que حنا كنا كي ندخلوا الكلاسة شغل نصوروا الطابلو باش زعما كش نفهمك، باش زعما نكتبوا ولا حنا كنا نكوفوهم، حنا كنا نكتبوا ما ولا كنا نصوروا ونحطوا ديني ما في التليفون كيما راك دير انت، بداو كاين البوب اللي عندك باك، راك تقول بين عندي باك نصور، راك تصور وتنساها في تليفونك شايف. هكا كنا نديرو حنا، ما ولاش يخلونا نصوروا، قال لك لازم نعرفوا شكون هاد البنادم لو يدير هاد العفايس، اعمال الشغب القاتلة والامور هادية. انا والله ما نكذب بالك يا اخو، شغل انا تان حمار انا يا اخو، انا شوف انا اعترف امام الكاميرا، انا هو اكبر حلاب على وجه الارض في هذاك الوقت، في هذاك الوقت كنت اكبر حلاب على وجه الارض شايف. علاش؟ بعثوا لي faux compte يا اخو على اساس طفله، اكسبتيت، تينا نهضروا normal، قالوا لي شكون انت منا من هنا، قاعدة غير تسيي معايا شايف. شغل خطر اللي قلت لي شكون انت، قلت لها ما قلتش نهضر، من بعد هضرنا زدنا هضرنا زدنا هضرنا هضرنا، بدات لي قالت لي والله ما نحلب حتى واحد وما على باليش، ومن قعدت نخسر انا هكا يا خويا. انا نقرا première، هذا واش حنقول لك. تبقى ما تقدرش غدوه نتلاقاو قدام بلاصة ويقع نخزر انا هكا. اي شي تهضر هادي، وشنو نتلاقاو؟ قلت لها نعطيك اسمي صامي. Réglé اختوها من داك. نشوف المراقبة هذيك، الدور على les classes تاع les premières، الدور على les classes تاع les premières. يا ربي تهردت واقع لا فضحت روحي. راني نغزر حتى نسمع طق طق. حقا. الله غير خطوات الموت قسما بالله. عبالك غزرت هكا ايش تضل حل، انا حسبت لي ملك الموت جاني شايف. فديك ال période اللي بديت نسمع فيها الطرقه هذيك، خرجتني من classe، قالت لي كاين سامي هنا في classe؟ قلت لها اه، قالوا لها اه، قال لها ولي. وقفت هكايا، خبيت تليفوني عند واحد مورا، عند وحده plutôt مورايا، خبيت لها تليفون، قلت لها تليفون، قلت لها كش ما كاين ولا ريكلي. جيت خارج قلت لها عندك تليفون؟ قلت لها ما عنديش. عاود خزرت هكايا، خزرت فيا، قالت لي والله نديكوفري بلي عندك تليفون غير محشيت لك، يا محشيت لي، محشيت لي كيما جات، محشيت لي، محشيت لي كيما تحبها، راهي محشيت لي في الشباب، في الانديك، في الكوستو، محشيت لي وراح نسكت. داكشي شغل عندي ما نهضر. Anyway قلت لها انا مخلي تليفون لداخل، جبت تليفون كي البوبو كي الحمار، داونا تليفونات لداخل، حكمو تليفوناتنا واحد بواحد. كان واحد اسمه تان سامي، شغل قاعدين يجبدو غير سامي تاني première، كان واحد اسمه سامي تاني يجبدو له تليفونو، خربوا لنا في تليفونات bien، خربوا لي في تليفوني، لقاو ال compte. لا اله الا الله، الغزره تاعهم كيش غزروا فيها غزره تاع شو تاع خلاص تاع السلام عليكم شو خلاص. انا تما قلت هذه هي نهاية، هنا نهاية المسيرة الاسطورة. بصح مرنكا اللي يا خو انا تاني مرنك هذيك ال période نخمم كيفاش نخرج روحي. انا واش خممت directement في الحبس parce que هدوني ب la police. خممت قلت يا الزح دوكا كان ندخل الحبس، كان عباد قتالين، عباد سراقين، عباد قتلوا سفاحين، ما على باليش. من ندخل لهم انا كان نقول لهم درت بيبس جوز تحريشه لداخل، داكشي شغل صح جوز تحريشه. انا راني مستني، راني القوسطو هكايا مخلوي، واش كاين منا مليح. حكموني، عيطوا لهاديك مدام، عيطوا لها تطلع، تسمع الخطوات تاعها في الدروج طق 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 طق. عن بالك المرة ال deuxième عاود شفت هذاك الظل كحل يا خو، هذاك الظل تاع مالك الموت عاود شفتو deuxième fois. عاد نوزافين بعد نغزر في الباب نلقى مدام ماكدو حكمتني من يا خو، جبدتني كيش جبدتني يا جبدتني تقول بنادم ما باليش، تقول راني قاتل 70 بنادم، جبدتني هبطتني الدروج بعنف ومنا من ها يا خو داتني وين. انا قلت يا خو maximum حطيني لتحت، دير بيا التقارير conseil، تبدل لي ريسي، تبعتني سويدانيه ما باليش انا وين تبعتني يا خو. انا قلت هذا maximum تاعها يا خو، وين لقيتها دايتني برا ال lycée. هي حديني البابا، حديني البابا وانتي شاده من نيتك. بعد تلقى بلي جا عساس تاني عاود عشاتني deuxième côté. حق الله غير حسيت روحي ساجين 5 نجوم تاع GTA اقسم بالله يا خو. لقى فيها هكا ديتني وين ديتني يا خو، ديتني مور ال lycée، طاحوا لي tapis راس راس. هنا بديت تخمم شوية هكايا مور ال lycée واش كاين. لا اكيد حرشي ياك خاوتي، مور ال lycée كاين poste police، و exactement وين داتني poste police خاوتي. لا غير داتني poste police من نام لهيه يا واسمي قاعد نغزر انا هكايا، دايتني poste police. اك مستوعب سامي، دايتك ال poste police وانا تخوف فيا بركي. اك دخلت poste police دوك تخرجني تخوف بابا جا ال poste police جا بابا ديت كف. من بعد حق الله غير راني شايف شت نجوم يا اخو، jamais شت نجوم على قداش، على 4 شت نجوم صاحبي اقسم بالله. واحد الكف اسطورية ما ننساها حتى لوكا يا اخو. عم بالك لو كان رقبة تاع البنادم تقدر تدور اكثر من هكا، كان دار 360 3 مرات يا اخو اقسم بالله شريكي. Anyway حكاو لي واش كاين من نام لهيه. جا راجل عمتي الله يحفظو رجلاني خدم الدولة الله يحفظو مرة اخرى، لا غير les hommes vrais les hommes. Je sais pas سلكني غدوه من داك رحت ال lycée، داروا لي تقرير صغير هكا، ما داروا ما دخلش conseil ni والو، mais تعلمت خو، تعلمت بلي الجزائر تحلبوا ولا ويديروا الجرائم الالكترونية وبالك هذا الفيديو يعتبر جريمة الكترونية بصح نحطه في يوتيوب شاي والله يا اخو. Anyway je sais pas دوكا حاليا راني terminale لعبت الباك تاعي صار لي اقصاء العام اللي فات. لا اله الا الله، لا اله الا الله. Anyway دوكا راني terminale عندي باك وراني نتبهلل معاكم في يوتيوب. ما باش وقتاش نحط هاد الفيديو. دومونديتكم في FAQ في انستغرام وما درتهاش. انا حمار يا خو، ما جاونيش les questions، جاتني غير 20 ولا 30 questions، والله ما على بالي هاد ال nombre، ما جاونيش بزاف les questions في يوتيوب باش نحطهم ولا. Then قلت لروحي نحط الفيديو تاع l'histoire اللي كنت نحطها من الاول. I hope you like it، I hope you enjoy it. ان شاء الله عجبكم الفيديو.